اعطيني حقي، سبحان الله، اعطيني حقي. هات هات هات. الحاج بالله، الحاج، الحاج بالله، بالله، باب فاسد، ربي يحفظك، صحيت. يا بسم الله، السلام عليكم. سلام. بس. روح ربي ولدي يديني ليها تاع PTT، روح. معليش، تاني شيف معفوين. واش راك شوية؟ لاباس بخير. لاباس اخويا. المهم ها وين رايح قلت لي؟ رايح ال PTT، ديال ال PTT. معليش. ايوا. صباح الخير. واش راك شوية يا سيدي؟ والله غير رحمه ربي، الحمد لاباس. لله، الحمد لله. طبعا مانيشني شوية لاباس من اللي برك البارح كي جابت النيل مانيشني لاباس برك. اي بصح ما قلتليش راك رايح. انا قلت لك اديني ال bâtiment نتاع ال PTT. اه معليش. ايه واش راك شوية سيدي؟ واش الحالة؟ واش راه من الدار؟ والله غير رحمه ربي، لاباس الحمد لله. اهلا اهلا، واش راك؟ لاباس. واش وين رايح شوية؟ وقت ركبت ما شاورتنيش ركبت. لاباس. وين رايح عمو؟ ال bâtiment وقلت لك تاع ال PTT وحبست لي. الحالة يا اخي لاباس. والله غير رحمه ربي، هذيك هي الفائدة. ايه وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وين رايح الحاج؟ الحاج وين رايح؟ رايح الديار تاع ال PTT قلت لك. هي معليش. ال bâtiment تاع ال PTT. هذا مسجد القدس. معليش. بسم الله بسم الله. خير. وين راك رايح اخويا؟ اللي قلت لك اديني من انا الديار تاع ال PTT. دار ولدي، دار ولدي. يا صويلح احنا رايحين للواد، مازال ما لحقوش دوكا. وين الواد هذا؟ وين الواد؟ اصبر صويلح، هذا ودي مارينا خارجين من بسكره طلقت. ارقد ارقد صويلح، ارقد ارقد، انا نلحق ونوضك. ارقد صويلح، نحكي صح صويلح. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. اللي نهضر معاك اخويا، دورني اديني ال bâtiment وراك مديني منا، رايح منا البير زيد غزال والواد. انا رايحين صويلح، ارقد ارقد صويلح، انا قريب. وين نرقد؟ كيف نرقد؟ كيف نلحق صويلح؟ كي نلحق وين نرقد؟ انا نقول لك اديني منا تدي. خلاص صويلح خلاص، اصبر اصبر سمعت يا سيدي. مالك صويلح يا اختي؟ والله العظيم حل، والله العظيم يا صويلح هدرنا الصباح، قلت لي اديني كرسل، قلت لي اديني كرسل، اللي راك درناها كصويلح. مالك صويلح؟ مالك ما تقلقش صويلح. ولا على الكرسي، قلت لي وين الكرسي تاع جاتك يا سنة يا اخي، قلت لي كرسي جاتك. حبس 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 بالعقل، جاتك 400,000 ياسر صويلح خويا، جاتك ياسر ساعدتك زعما. روح اخويا 350 ونروح اخويا، ما تقلقنيش صويلح، ما تقلقنيش صويلح، خلينا. اسمح لي اسمح لي، دقيقة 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 برك دقيقة يا صويلح. على بال انا امه، انا امه، لا ما شربتش دوا الراس نسيتو. لا لا دوا الزهايمر شربته امه، يا شربت دوا الزهايمر سبحان الله. ايه اهلا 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 امه، واش راكي لاباس؟ واش الحالة؟ واش بها كوبيتي؟ ها؟ شلالي شلالي، انا جاي نسلم على خويا شلالي. هذا انت شلالي؟ شلالي وين شلالي تاع زينك هذه؟ ولا شلالي هذا ولا شلالي عمي شلالي؟ الكرسه 400,000 تاع وهره ما سلكتنيش فيها شلالي. توحشتك والله غير توحشتك عمي شلالي. شلالي الكرسه تاع وهره ما خلصنيش فيها. ماكش normal؟ لا لا normal. والله ماك normal. يعطيني حق ربي، والله ماك normal. يعطيني حقي شلالي، يعطيني حقي، يعطيني حقي شلالي. وينك صح شلالي؟ واش بيك؟ يعطيني حقي سبحان الله، يعطيني حقي. هات هات هات. يا ولدي واش من حقك؟ يا عندي شرع وسيك شو عايش راسي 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 شلالي، راسي ضرب فيا شلالي. اي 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 راسي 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 يا شلالي، راسي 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 راسك وما كسر جواك وديني كورسه الواد. علاه تحبس لي؟ علاه تحبس خويا صباح ربي؟ علاه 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 علاه؟ ربي يحفظك شلالي خويا، راسي ضرب فيا. ربي يحفظك شلالي خويا، ربي يحفظك، ربي يحفظك. شلالي تاع زوينك. يا شلالي يا شلالي يا شلالي، راسي راسي. عيطي لامها تجيب لي الدواء، عيط لي لامها. هاي راسي هاي راسي هاي راسي هاي راسي. والله واحد هاي راسي هاي راسي راسي ضرب فيا، راسي ضرب فيا، راسي ضرب فيا، راسي ضرب فيا. ب 10 والله ما تركبها، ب 20 والله ما تركبها، وب 30. اي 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 راسي راسي. شلي عيطي لامها تجيب لي الدواء. راسي يجري، عيط لي لامي اجري جيب لي دواء، جيب لي دواء، اجري اجري، عيط لي لامي اجري اجري. هاي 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 بابا هاي هاي، عيط لي لامها لامها. لا مش خويا، ارواح انا قدام سيدي غزال، ارواح سيدي ركبت مع واحد الحضاري راه عاد بصصني، انا قلت له اديني اطلق. شلالي شلالي، لا ماكش عيط شلالي، شلالي نهضر معاك. ولدي انا كنت هاد انا وياك والله كاين اليوم عشرين ما يفكهاش بعد. الكاميرا كاش ندير، الكاميرا كاش نقصروا. حركتني ولا حركتني، ما ماكش عيط. عيط طوفه خلعتني، شكون طوفه هذا؟ مش la brigade برك. يتفرجوا فينا برك، دايرين حلقة برك في اليوتيوب. يعطيك الصحة والله غير بارك الله فيك. ما انا كلحتني واش نقول لكم، نقول لكم صحة رمضانكم، ان شاء الله تعيدوا مليح. نشكر جمعية السلام بالفولكلور والتراث عمي قاده وعلى فياقته وحيلته وكلحته، ويعطيك الصحة ماينا بارك الله فيك. وهذا موال، هذا موال للبساكره الاحرار. لوني دوك عني بالسيف، لومي علي وزيدي، لكن الدوك عني بالكيف، حزنة وطارت من ايدي. يا ليلي زدت الحق رونق وجمالا، كثر خيرك، هذه ما توقعتش. ربي يحفظك، ربي يحفظ وليدي وربي يهنيكم ان شاء الله وتعيدوا ان شاء الله مليح.